اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغينا نشاركو معكم هاد الصوالين كما كتشوفوا معنا دابا، صوالين ملكي اللهم بارك، الصالون ديال المخرج شي حاجة الله يبارك. كما كتشوفوا معايا دابا هادي التريه الله يبارك، فيه جوج طوابل، صالون كبير. شوف الخدمة كي دايرة، خاميه توب كلشي الله يبارك. ال éponge ديال الشركة، انت كما كتشوف معايا دابا شي حاجة première. شوف النقشة ديال ال côté شي حاجة top. هادشي منقوش بالليد كما كتشوف معايا، ماشي النقش ديال الروبو، هذا ديال الليد. كاين المخرج ديال الليد وكاين المخرج ديال الروبو. ديال الليد كيتطلب شوية الوقت ولكن كيطلع اللهم بارك. كما كتشوف معايا دابا شوف السونطريت كيفاش طالع، شوف les coins، coin فرماجة شي حاجة الهبال. patinage ما درناش عامر بزاف، درنا غير خفيف شوية كما كتشوف معايا دابا الله يبارك. صالون طالع كيهضر على راسو، ما عندي ما نقول عليه. تقدر تخلي الفيديو خدام بلا ما تهضر، كلشي تيبان. الله يبارك اخويا، من احسن الصالونات اللي خرجوا عندنا في